Вася, що в нього на руці? Привіт, мамо, тато. Дякую, що дивитесь відео. جبنا لكم لعبه تخبل، تعال نفتحها ونشوفها شنو هي. Let's go! هاي شنو هاي؟ هاي شو اوراق؟ Okay، هاي شنو هذا، كنز؟ هذا كنز؟ هذا شنو هذا؟ تسمعون؟ It's like gold. تسمعون؟ وهاي ساعة، ساعة رمل. عندنا كارتات. شنو الكنز؟ عرفت اللعبة لو لا؟ اتحداكم. اللعبة عبارة عن احجار نصفطهن واحد فوق الثاني، عرفتوا؟ واللي يكمل التصفيطه هو الفايز، وحسب الكارتات. هاي الكارتات وفيها ليفلات، باعوا من level 1 الى level 10. على عشوائي نختار الكارت، وعندنا الساعة لازم time. نسوي حسب الساعة. يلا لو تسوي shuffle الكارتات واختار الكارت عشوائي. اختار الكارت مالتي، هي level 4، انا Four. level 9. Yeah, اصعب it's شيء، يلا. easier. For time. بس شنو، انا ال level 9 بس احصل نقاط اكثر اذا فزت. I'm done. Oh my God. I'm first. I'm first. I'm first. ايش كم نقطة حصلت لوسي؟ حصلت 29 نقطة. المشكلة هاي قاعد تزعجني، هاي قاعد تزعجني، ما قاعد تخليني افوز، خليني اشيلها. Oh my God. المشكلة ايدي مكسورة، اصبعي ما اقدر احركه. اعطيني هالمرة انا افرها. اشوف كل ساعة يطلع لي هي صغير وانا يطلع لي كبير. Alright. اختاري. يا level. Eight. طلع لي 8، انا 5. Five. Okay. level خامس. يلا خلينا نشوف. حلوة. Why are you so happy? حلوة. لان طلع لي ال level الصغير اللي احتمال اقدر افوز عليه بيه. اريد خضرة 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 خضرة. المهم انا شو راح افوز. اوه، I made it. Because yours is more easier. فزت level 5، يا easier، level 5 صعبة. Doesn't matter. يلا، ايش كم نقطة انا حصلت؟ 48، هي حصلت 49، يعني فرق نقطة واحدة. انا فزت. I'm done. Baby، I'm done. Go ahead. شوفوا، انا منكم ما شفت انه طلع لي مستوى اقل. انا المستوى، أوه. Level 3. طلع لي المستوى التاسع، خرب. Ha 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 ha. Oh my God. هذا اصعب مستوى. اوه، اعتقد راح افوز. Wow. No، لا. طبعا هاي يعني عدي، خلصتي؟ خلصتي. والله. خلصتي. خلصت. خلصت. مو خلصتي، خلصت. خلصت. Okay، good. قد فزتي؟ Easier. 46 نقطة. هيك اعطيك. يا level. It's the same. ثامن، ايه. Alright. يلا نبدي. You know we're talking a lot. Careful, babe. Okay, babe, look at this. Look at this sister. Oh my God. اوه اوه، راح افوز، شكلي راح افوز. بقت هاي شو ما كان اخليها. اوه، I did it. You did it? رحت ال level الثامن، ايش قد؟ 43 نقطة، شنو هاي؟ شنو هذا؟ I need to ال level الثامن try too. وقفة 43 نقطة، المهم انا فزت انا. Babe. نشوف تجيبيها لو لا. هي اللعبة صعبة لأن الوقت لازم على السريع، يقولون هاي اللعبة نروح. تخلي الواحد يسوي عنده راحة نفسية وهدوء والسكينة ويتعلم الصبر. يا صبر، انت من توقع شايف شو النفسية شو يصير بيها؟ شوف، هذا الدليل. جيبها لو لا؟ Okay, this last one. اعطيني هاي كارت، يا هي level 7، انت يا level؟ Five. 5، easy peasy. No. Oh no, man. Okay, and last one. Okay. I'm going. خلصتي؟ I got it. Yeah. Wow. Look at it. It's so beautiful. أنا ربحت. أنا ربحت. ايه، خلي ولا شنو؟ No, because I'm more smart. I'm more smart. I'm more لين smart. محظوظه، طلع لك الليفلات الناصيه. Thank you guys for watching this video. See you next video. احبكم، bye.